الكود ما أعطاني كوبونات، شو لازم أعمل؟ أكتر مشكلة بتواجهكم كلكم، يا عيني عليكم. جاهزين تسمعوا الحل؟ الحل الأول إنه أنتي تحذفي تطبيق شي إن، أو إنه تروحي تمسحي ذاكرة التخزين المؤقت، أو إنه تستخدمي تليفون تاني حتى تنزلي الكود على حسابك، أو بتسجلي خروج علشان تكسبي الكوبونات وبعدها بتسجلي دخول. يعني بالمختصر الموضوع بيعتمد على ذاكرة التخزين المؤقت، علشان شي إن ما يكشف إنه أنت مستخدمة قديم وكل مرة بتعملي حساب جديد وبتطلعي طلبات عشان تكسبي خصم. احذفي ذاكرة التخزين المؤقت، جربي جهاز تاني عشان ما يتعرف عليكي. أهم شي إنه ما يتعرف عليكي. ركزتي بالموضوع؟ هاي هي بكل بساطة. واستخدمي الكود اللي تركت لك إياه، واستخدمي الطريقة اللي تركت لك إياها حتى الكود يعطيكي كوبونات بتخصم خصم أعلى. وما عليكي إلا تشوفي الشرح والدورة اللي جهزت لك إياها، وما عليكي إلا تشوفي الشرح اللي تركت لك إياه بالتعليقات وتشوفي الدورة كاملة علشان تكسبي أكبر خصم ممكن وتقللي الضريبة على حالك.